بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم اخر نهار في رمضان، ان شاء الله يتعاد علينا بالخير وبالصحة وبالهناء يا ربي، وعلى أمة محمد أجمعين يا رب. إن شاء الله الأمة الإسلامية تعيد في صحة جيدة يا رب. إن شاء الله فلسطين ربي يفرج عليها بجاه النبي محمد، وإن شاء الله تونس بخير بجاه الرسول يا ربي، وتكرمها وتكرم رئيسها وتكرم الشعب التونسي كامل يا ربي. الحمد لله يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. تو باش نعمل اليوم، باش نعمل لازانيا، فهمت؟ يعني رحيت لها اللحم ورحيت لها البصل، مش هكلي مرحي مرحيه. ها هكاك تشوفوا فيه كيفاش. هاو اخر النهار، واحد شنو يمشي طيب، شنو يمشي طيب، خاطر ماهوش باش يكثر باش يقعد له. وغدوة كالعادة بقدرة ربي نهار العيد الملوخية كالعادة، لا يقطع علينا عادة يا ربي. لأن نعمل مغرفة هكا طماطم، نزيدها مغرفة أخرى هكا هريسة، راهي مش حارة برشا، هذه ماهيش حارة، مفورتها أنا في الدار وكل، ماهيش حارة، راه يا دوب التوزويزة فيها. رحيت البصل واللحم والثوم مع بعضهم. حتى من اللفاح راني عملت لها اللفاح نتاعها، نرحيه انا مع اللحم، راهو ما نحطوش هكاك، نرحيه مع اللحم. باش نزيد مغرفه فلفل الزينه هكا، خاطر كل شيء فيها. هذاك اللي رحيت فيه البصل والثوم يمشيش حرام. الشوربة عندي بايتة، عندي سلطة خضراء، عندي سلطة المشوية، باش نعمل لهم لازانيا وشوية بطاطا فريت وسكالوب كهو. نعمة من نعمة ربي، إن شاء الله ربي يدوم علينا هالنعمة، وربي يعوض لنا رمضان إن شاء الله بالخير والهنا يا ربي، بالصحة يا ربي، تفرج على الأمة يا ربي. بسم الله. مانيش باش نكثر فيه خاطر الماء، خاطر هو اللحم، اسكالوب تاع dindon، معناها ما كثرش ومرحي وكل في ساعتين. تو نخليها تطيب سله سله ومن بعد نطفي عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. نفرش الصلصه منا باش نجم نعملها الويت باش ما تجيش يابسه. بسم الله. هكا كنا نعمل مرقه هكا بزيت. لنا نعمل موتزاريلا. نزيد طبقة أخرى قد ما تشخشخوها تجي طرية تهبل. ومانيش نعمل لها صلصه blanche، روا باش نخليها كيك. ليش صلصه؟ هكا ما عادش نزيد حتى طبقه. خلوها ديما الصلصه جارية شوية باش الماء نتاعها تشرب اللازانيا باش ما تقعدش نيه. لازمها ديما الماء نتاعها جارية شوية. هكا هو تو باش ندخلها لل four وبعد نصب لها الجبونات هذيك من فوق بكل في بلاصة ال sauce blanche. لما نحطوها في الكوشة خليها حتى تطيب شوية وبعد نحط لها الموزاريلا من فوق وكل. لنا اللازانيا هكا حاضر السيء. عندنا روز من البارح زاد بايت، سكالوب حضر سيء، عندي سلطة خضراء وعندي سلطة مشوية وشوية طاجين فضل، والشوربه قاعدة تسخن، وشهيه طيبة للجميع. وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير وبصحه وبعافيه يا ربي. ان شاء الله ربي يستركم وينجيكم من كل بليه بجاه الام الباريه، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير.